صباح الخير، كيفكن صبايا؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. انتو عم تشوفوا فيديو اليوم. اليوم راح اعمل على الغدا يبرق ومحاشي، طبعا بس كوسة. فقت الصبح رحت جبت ورق عنب تازة. هديك المرة رحت جبت كان مو كويس طبعا. ما شاء الله على هاي الكوسة، كتير كتير بتشهي. طبعا جبت كوسة 3 كيلوات، وهون جهزت الحشوة. طبعا أكيد الكل بيعرف شو هي الحشوة. جهزتها وبلشت عم أسلق الورق. طبعا الورق تازة كتير، ما بيلزم كتير على المية السخنة. طبعا هلا بدي أجهز الورق كله، وبعدها طبعا أنا كنت مجهزة الكوسة، حفرتها كلها حطيتها على جنب، بلشت بالورق. هلا أول شي لازم نسمي بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله على الورق كتير تازة. خليكن معي صبايا، هلا بدي ألف الورق كله. طبعا أكيد هلا عم تقولوا إنه شقد كمية الورق. طبعا أنا جبت أقل من كيلو، يعني تقريبا أقل من كيلو. بدي ألفه كلياته. شو رأيكن؟ كتير كتير بيشهي عن جد. خليكن معي. هلا سؤال صبايا بدي أسألكن، كلكن مثلي إلا بس أنا؟ يعني اللف الورق العنب أو اليبرق، الواحد لازم يروح يقعد يحط له كاسة قهوة، كاسة شاي، لك كاسة كولا، يحطها وبيتسلى وبيلف. أنا لا، عالمجلة، يعني لازم عالمجلة بوقف وبشتغل. كلكن مثلي إلا بس أنا؟ قبل ما أنسى وبيروح تعبي على الفاضي، ما تنسوا تحطوا لايك، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. بحبكن كتير كتير. طبعا في كتير ناس أو في كتير صبايا خاص ناس بيشوفوا الفيديو ما بيحطوا له لايك، يعني ما بتخسروا شي، ها كلها هيك كبسة الزر بالغلط لايك. الله لا يحرمني منكن يا رب. هلا بدي أسألكن أو آخذ رأيكن بشغلة. أنا سألت كتير كتير هون رفقاتي، طبعا حبيت آخذ رأيهم بشغلة، إنه بدي أطلع على اليوتيوب. اكتبولي بالكومنتات شو هي الأفكار اللي بدكن إياها أعملها، وشو رأيكن بدي أطلع على اليوتيوب ولا لا. طبعا أنا عندي حساب على التيك توك، بس أكتر شغلي على التيك توك كمان، بفتح لايفات. اكتبولي كومنتات إنه شو رأيكن إني بطلع على اليوتيوب بعمل تحديات، هيك شغلات، شو رأيكن؟ طبعا أنا هون جهزت وخلصت اليبرق، وبلشت بالكوسة محشي. طبعا ما شاء الله على هيك كوسة، الله وكيلكم بتشهي هالكوسة، يعني والله اشتهيتكن معي. اللي عباله لا يحرم حاله. طبعا شدونا الهمة شوي، خلينا نصل لل50 مشترك. طبعا الله وكيلكن عم بتعب كتير وما حدا عم يحط لايك أو ما حدا عم يشترك. طيب ليش؟ يعني والله يعني خلاص خلاص لازم ما أحكي بهذا الحكي. هون خلصت وأخيرا، هون جهزتهم وهلا بدي أحطهم بالطنجرة. طبعا أنا ما طبعا إذا حطيتهم بالطنجرة أنا ما راح أضغط الطنجرة، بدي أحط الورق بدون ما أربط الورق كمان. بصف الورق وبصف الكوسة كمان، بس ما راح أضغط الطنجرة، راح أغطيها وأحطها على نار هادية، بخليها على 100 مهلة بتستوي، وراح شوفكن النتيجة بعد ما أخلص. ما تنسوا تكتبوا لي بالكومنتات صبايا شو رأيكم بالموضوع اللي قلتلكن عليه. حبيت اخذ بس رأيكم انا، اهم شي انه ما تنسوا.